يا ناس يا ناس، سيد capable، راهو في مقبوض. ما دوكاتيك الا نديرو sujet باش نكلاشيوه وهو مقبوض ماشي من حقنا، وإلا Non, on est en train de débattre. واذا كلاشاكم جاب لي ربي اللي كلاشا يوبي يوبي، زعما الحاجة السهلة كاع تقدر شغل يريبوندي. انا تاني تكلاشيت، انا تاني تكلاشيت اخي. اسمع. أنت تكلاشي. débat عقيم هذا، toute façon راح نزهيه هاد السمانه بك، نزهيه وخلاص. اصبر اصبر نكونفيرمي، وما تقدرش انت تكلاشيه وهو في ايه، هو اعزل، شغل ما تقاتلش واحد اعزل. ما يقدرش يريبوندي لك هكذاك. ما تمسخرش، انا جبد لي خاليده، شغل بنتي اللي كلاشيني جبد لي في خاليده وسب. هو منها أيوب، هو منها. façon bizarre يا خو، سب الدولة بواحد la façon bizarre، جاتو هذيك كدا في منا شوفه. اما لا، دوك حبيت نقول له من هذا المنبر باللي واحد، شوف الا طولت شهر خاليده في باري وانت في الحبس، وريح رجلتها في بعض. اسحاق. آه. هذيك هي. حب ولا ملحيه؟ ça dépend، فما يوفي. هكا شوية يا ودي، ما شوفها في باطل، والله غير شوفها في باطل. ما كنتش حابو يتهور هكا، انا ما نتمنى الحبس لحتى واحد. اه، باينة هذه. دار باينه. صوالح دار فيها تحريض كذا، كي تكون يا خو انا شغل je veux pas me mêler à ça en ce moment parce que انا يحوسوا لي على السبات، donc لو كان زعما هكا ننطق ولا je peux me mêler à ça وكذا وندير فيها dégâts. بصح خوتي من خوتي انا ما تمال. رانيش contre، انا ما رانيش مع، انا حاكم قلت لكم بلي بعث له message، قلت له غلط في هذا الامر تاع الدوله، parce que ما تكونش ما كاين عبك، كاين خط رقيق بين الشجاعة والغباء، شغل ما voilà c'est ça، كي شغل donc انا شغل انا يقدر يكون تسرع وقع روحه هنا ما بلا ما حمل زيادة. إيه يقدر، انا كي نقول ايه، وانت مع اللي استثناك بالهضره، راني نتخايل كيفاش كنت تهضر معاه. انا كنت لا لا نهضر معاه معليش خوفا يا خو على اسمع واحد اسمع. خويا يا انا خال خويا كلاشيني يسمع انا الخوه. كلاشيني. يا شوف خال شوف خويا. اسحاق كيما انا ما يعرفش يكره، انا كلاشيني، بصح كي تهور وتدفع روحك البواد مع القيبه ما نحبوهاش حنا، فاهم؟ نهضروا منطقيا، اي انسان يعرف شادر. هذوك ما تحبهالوش. يا اخي كان يقول بصح صاحبي ما يديوهش حرية التعبير normalement. يا اخي كان يقول في الغنية. اسمع برك، انا متمسخر تاعك امير، برك انا متمسخر بينا. واش قال امير؟ واش قلت امير؟ انا قاري. امير، احترم عقولنا، على الاقل احترم عقولنا فيروس. واش قال امير؟ انا راني قانون. معليش، ما اسمع اسمع اسمع، نهضروا واش كاين، نحي ال président، نحي ال président. تهضر واش تحب امير، تهضر واش تحب، بصح من بعد ممنوع السب والقذف، وش بيك؟ ممنوع السب والقذف. ايه، تهضر واش تحب، تستنى واش يحب. فيها واحد la misère كارثه، قال لهم vive. عاود عاود هذه الجملة اسحاق، عاود. صاحبي صاحبي. اهضر واش تحب ومن بعد تستنى واش ما تحبش، هذه هي. يا خو امير امير. انا بالنسبة لي انا نحب نكتب واش نحب، نكتب واش نحب، والله يسهل واش يصراك، فاهم؟ ما راك تكتب واش تحب. تهضر من نيتك امير ولا تمسخر بينا امير؟ والله تكتب واش تحب. on est les trois victimes تاع هاد العفسه، انا وانت واسحاق، منا دنينا ب façon عيانه، ايا وكاع on a subi صوالح ومنا بلا ما نحكوهم هنا في ال live، راك شايف؟ بصح امير، امير يهضر من نيتو تاع نكتب واش نحب. لا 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 خو، كاين فرق بين حرية التعبير وبين تهمه التحريض وبين اهانه هيئة نظامية وبين اهانه رئيس الجمهوريه. ما تكونش بالو كي دير حاجة ديرها قانونيا. انا درت monsieur le président، درت رسالة لرئيس الجمهوريه، ذكرت كاع المساوئ تاع كذا، mais درتها poliment، ما صرالي والو. لازم دائما تخلي طريق تخرج منها. يا صحيت صحيت. يا اخي دائما الانسان يكون يخمم بعقله. لا لا، اسحاق اسحاق هو انا ما شو، حنا toute façon ما نتمناولوش الحبس ولا نتمناو. اسحاق اسحاق.